أعلن وزير التربية الوطنيات والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي سعيد أمزازي أنه استقبل اليوم الأربعاء المخترع الصغير التلميذ محمد بلال حموتي ذا 12 ربيعا، والذي يدرس بالسنة الأولى إعدادي بالثانويات الإعدادية على الفاس التابعة للأكاديميات الجهوية للتربية والتكوين لجهة الشرق. وكشف الوزير من خلال تدوين له على صفحته الرسمية أنه خلال هذا الاستقبال قام الطفل بتقديم أهم اختراعاته المرتبطة بجائحة كوفيد-19، ويتعلق الأمر بكمامة ذكية ضد السعال والعطس، والتي حصلت على العديد من الجوائز الدولية. وكان هذا لاستقبال هذا اللقاء مناسبة لتشجيع الطفل بلال للاستمرار في أنشطته ذات الصلة بالابتكار حسب تدوينة الوزير. كما أعطى أمزازي التعليمات لكي يحظى التلميذ بعناية خاصة لاستكمال أبحاثه، وكذلك القيام بالإجراءات الضرورية لحصوله على براءة الاختراع.